كل بياع مهما كان شاطر لازم يواجه كلمة لا. براين تريسي بيقول لك انه every single sale you make is preceded by multiple rejection. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الرفض مش استثناء، الرفض هو الطريق الطبيعي لأي صفقة ناجحة. بس الفرق هنا ما بين البياع اللي بيكمل والبياع اللي بينهار هو طريقته في التعامل مع كلمة لا. فلما عميل يقول لك انا مش مهتم او السعر غالي او حتى انا مش محتاج دلوقتي، فانت قدام 3 احتمالات. الاحتمال الاول انه مش فاهم اصلا الفايده الحقيقيه اللي المنتج ده بيديها له وده دورك. الاحتمال التاني انه خايف ياخد قرار كبير، والاحتمال التالت ببساطه ان التوقيت مش مناسب دلوقتي. ففي كل الحالات الرفض مش ليك، حتى لو حسيت انه يقول لك انا مش عايزك. براين تريسي بيأكد على الكلام ده وبيقول لك ان rejection is not personal, it's simply a response to an offer at specific time. يعني الرفض مش ليك اصلا، الرفض للعرض في اللحظه دي بالظروف دي. مره براين حكى عن بياع شاب كان بياخد الرفض بشكل شخصي جدا وكان بيحبط بسرعه، لحد ما فهم معادله بسيطه جدا: كل لا انت بتسمعها من العميل بتقربك خطوه من كلمه نعم. فبدأ يفكر في الرفض مش كخساره لكن كجزء من الاحصاء. مثلا لو انت بتحتاج 5 محاولات تقابل بيهم العميل قبل ما تبيع، كل مره تسمع فيها لا انت مش بتخسر، انت بتعدي مرحله تقربك اكتر لعمليه البيع. فالموضوع تقدر تعتبره كلعبة أرقام. وفي مبدأ مهم براين تريسي دايما بيكرره في كتابه، ألا وهو The law of average says if you keep asking someone will eventually say yes. يعني إيه؟ يعني لو طورت أسلوبك وطورت أسئلتك ووصلت المحاولة، النتيجة الحتمية هي إنك هتبيع لا محالة. وكل مرة تتعامل مع الرفض باحتراف بتقوي ثقتك بنفسك أكتر وبتبني شخصية راجل مبيعات قوي جدا. فالخلاصة هنا كلمة لأ مش نهاية المكالمة ولا نهاية الميتنج مع العميل، هي جزء من الطريق لنعم. فتعامل مع الرفض وكأنه تمرين رياضي، كل مرة بتتمرن عليها عضلة مهاراتك بتقوى أكتر. لو عجبتك الحلقة واستفدت منها ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة عشان توصلك الحلقات الجاية من سلسلة سيكولوجية البيع اللي هتخليك إن شاء الله تبيع أكتر وبذكاء أعلى. واكتب لي في الكومنتات إيه أكتر موقف اتعرضت فيه للرفض وقدرت تعمل فيه بذكاء. شكرا، سلام.